Hello دودي، شلونك؟ زينة. باعوا، انا كنت اريد احكي لكم على التسريح. هواي بنات كاتبين لي انه احنا جبنا تسريح وطلع التسريح مو زين، وانا اشتغلت تسريح بالبيت، وانا سويت تسريح يم صالون وما ضبط، شعري خشب، شعري تكسر، وهواي امور. شوفوا، هاي دره، هاي بنت اخوي. شو عيونك حلوة هنا. اي، المهم ربط السالفة انه هاي دره بنت اخوي، شعرها من النوع اللي كلش كثيف وكلش طويل، okay؟ كان شعرها كسرته كلش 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 قويه، تمام؟ سوت لك ننه هنا تسريح بالبيت؟ لا، هاي قصة شعري البحر. مو قصة شعرك. والله. المهم احنا اشتغلنا لها تسريح من التسريح نفسه اللي انا اشتغل بيه بالصالون، اللي انا قالت لكم اساسا بيه ضمان 100%. فتخيلوا احنا مشتغلين على شعر الطفلة وهي هسه اساسا هسه مشطته وبعد مبلل، okay؟